يقول شوقي رحمه الله: وأسدت للبرية بنت وهب يدا بيضاء طوقت الرقاب، لقد ولدته وهاجا منيرا كما تلد السماوات الشهابا. أبا الزهراء قد جاوزت قدري بمدحك بيد أن لي انتسابا، فما عرف البلاغة ذو بيان إذا لم يتخذك له كتابا. مدحت المالكين فزدت قدرا، فلما مدحتك اقتدت السحابا. صلوات الله وسلامه عليه. ولد فبعثت أمه إلى جده عبد المطلب من يبشره، ومر معنا أي حزن كان في قلب عبد المطلب لفراق ابنه، لأن عبد الله لم يمرض على عيني عبد المطلب، مرض في المدينة، وهذا يجعل الشوق أعظم والحزن أكبر. فأرادت تلك المرأة آمنة أن تقر عيني والد زوجها بأن تبشره، فسماه محمدا صلوات الله وسلامه عليه. يقول بقي بن مخلد رحمه الله: بلغنا، يعني في الكتب، بلغنا أن الشيطان رن 4 مرات. رن بمعنى نخر، أنت إبليس عياذا بالله 4 مرات. قال: المرة الأولى يوم لعن، فإن الله عز وجل قال له: وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. والثانية عندما أهبط إلى الأرض: أهبطوا منها جميعا. والثالثة يوم ولد نبينا صلى الله عليه وسلم. والرابعة يوم نزلت سورة الفاتحة. هذا ما قاله بقي بن مخلد رحمه الله، وغالب ظني أنه صحيح. ولد عليه الصلاة والسلام، كتب الله أن يلهم جده عبد المطلب أن يسميه محمدا. قال حسان: فذو العرش محمود وهذا محمد. الآن نلحظ كلمة محمد اسم مفعول بمعنى يحمد، وجاء في القرآن قول الله عز وجل: ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فأحمد غير محمد من حيث المعنى، أحمد غير محمد. فعندما تقول عن نفسك أنا أحمد الله، ما معنى أنا أحمد الله؟ أي ألهج بحمده. لكن عندما تقول عن زيد من الناس فلان يمدحه يحمده الناس فهو محمد، أي ممدوح يحمده الناس على صنيعه. إني رأيت الناس يحمدونك. فهو عليه الصلاة والسلام أعظم الحامدين لربه، فلما كان أعظم الحامدين لربه حمده الناس على هذه المنزلة، على هذا المقام، على هذه العبادة، فأصبح محمدا بحمد الناس له، بثنائهم عليه، وهو نال ذلك بعبوديته لربه وبقيامه بالواجب العظيم نحو ربه الكريم جل جلاله. ولهذا يفتح الله عز وجل عليه يوم القيامة بمحامد لم يفتحها على أحد من قبله، فهو أحمد العباد لربهم، أحمد العباد لربهم. فلما كان أحمد العباد لربهم حري أن يكون محمدا ممدوحا يثنى عليه بين الناس صلوات الله وسلامه عليه. فهذا الفرق ما بين الاسمين، وإن كان كلاهما اسما له صلوات الله وسلامه عليه. فسماه محمد، فهذا يوم مولده عليه الصلاة والسلام.